راني وليت، واش قلت؟ شكون انا؟ ما قلت والو. حسبت لي راك معايا. هاي صح. هي عاودت هربت. يا عمي حميدود ما هربت ما والو، باينة باللي عيطوا لها مسكينه باش تقضي راحت. هو هذا اللي عيط له باين باللي يعرفني، قال لها عمك حميدود مجاهد كبير هربي. ايوا فاقوا بيك ينع الراس تاعك راس الكابويه. يا ودي خلاص ريحوا ما تضربوا نتوما الزوج، هاي نروحوا قبل ما تعاود تولي السحاره ثاني كنباصوا بها. هو لازم نروحوا منا، اسبقوا راني جاي. يا صح راني رايح. انا رايحين. درتي لي تبادلي قدام ولادي، بصح المرة الجاية استناوني راني جاي. A few moments later. يا ولادي انا عييت، عندي ساعة وانا نمشي، déjà رجلي راهي توجع لي فيها رصاصة اللي ضربوني بها في وقت فرنسا. واش بيكم بلوكيتو هكذا؟ واقيلا خرجت لكم السحاره ولا راحت لكم الانترنت؟ نبارطاجيكم عندي ال 2G. شوف قدامك واش كاين قدام. واش رايكم ندخلوا؟ هو ما نريسكوش ندخلوا غير عند الباب برك ونعاودو نخرجوا. هو فكرة عيانه هذه، بس على بالي بلي راكم تقصروا، عندكم روح الدعابة. جاني الفضول باش نعرف واش كاين لداخل. انا راني داخل، اللي يحب يجي مرحبا بها. يتسمى انا نبقى مع عمي حميدود. ما فيهاش ميزو، استناني. انا والله ما راني داخل، روحوا وحدكم. ما فيهاش، من بعد نصوم 3 ايام معليش. اي استناو.